Chauffe l'entreprise en tant qu'unité de production, les facteurs de production, l'approche systématique de l'entreprise, les caractéristiques du système de l'entreprise et finalement les finalités de l'entreprise. Alors que شفنا définition قلنا بلي الشركة كتنقسم لجوج ديال الشركات او لا بليتو ثلاثة، غير هنا ما كتهمناش الشركة الاخرى لانها كتعتبر كوم ايتابليسمون فينونسيير اللي هما الابناك و لي زيتابليسمون دو كريدي، ما ذكرناهمش. اللي كيهمنا هنايا هما لي زونتربريز دو برودكسيون او لا اندستريال اي لونتربريز كوميرسيال. قلنا لونتربريز اندستريال هي اللي كتشري الماتيير بروميير وكتقوم بعمليه التحويل ديال هاد المواد الاوليه وكتخرج لنا برودوي فيني. لونتربريز كوميرسيال هي اللي كتشري برودوي فيني اللي كتسمى المارشانديز وكتبيعو هو نفسه، ما كتزيد عليه حتى شي تعديلات حتى شي موديفيكاسيون. الوغ لونتربريز كوميرسيال كتشري المارشانديز وكتبيع المارشانديز، ما كتدير حتى شي تعديلات على ديك السلعه اللي شرات. الوغ كنا شفنا لابروش تراديسيونيل دو لونتربريز، انا لونتربريز كدير لا برودكسيون الكوميرسياليزاسيون، وديك الربح اللي كتربح منهم كتقسمو على شكل ثروات. هاد الثروات كتجلى في الصالير، امبو تاكس، كوتيزاسيون سوسيال، انتيغي، ديفيدوند، ريفوني نون ديستريبيو. اللي ما فهمش هادشي رجع للفيديو السابق اللي كنت شرحت فيه هادشي مزيان اون ديتاي. الوغ دابا اون كومونس باغ لونتربريز اون طون كونيتي دو برودكسيون. قالك الشركه باش كتبغي دير العمليه ديال التصنيع اشنو كيخصها دير؟ كيخصها تحول المواد الاوليه اللي هما الماتيير بروميير اللي كيتسموا كذلك الانبوت لي زونطرون فلو دونطري. يعني اون فوا تسمع الفلو دونطري لي زونطرون الانبوت عرفهم بلي راهم كيقصدوا الماتيير بروميير. الوغ لونتربريز كيخصها تشد هاد الحوايج وكتحولهم وكتدخل عليهم تعديلات باش كتخرج لينا واحد البرودوي فيني اللي كيتسمى كذلك الاوتبوت لي زيكسترون او لا فلو دو سورتي. يعني اون فوا تسمع هاد الثلاثه عرف بلي راه كيهضروا على البرودوي فيني. الوغ لحد الان مفهوم. دونك غندوزو دابا لي فاكتور دو برودكسيون. غنشوفو اول فاكتور عندنا اللي هو لو طرافاي، غنشوفو الكومبوزيسيون يعني مناش كيتكون، وغنشوفو ليان افيك لا برودكسيون يعني شنو العلاقه ديالو اللي كتربطو مع لا برودكسيون. الوغ غنشوفو دابا الكومبوزيسيون يعني مناش كيتكون هاد لو طرافاي. لو طرافاي كيتكون من عدد الساعات اللي كيعطيوهم لينا العمال والاشخاص اللي كيخدموا عندنا في الشركه. وغنشوفوا دابا الرابط ما بين هاد لي زور وما بين العمليه ديال لا برودكسيون، او ما بين لو طرافاي وما بين العمليه ديال لا برودكسيون. قال لك لي سالاريي بارتيسيب à la réalisation de plusieurs cycles de production. قال لك السالاريي او لي مان دوفر، لي مان دوفر هما العمال بيرسونيل، هما اللي كيكونوا خدامين في الاداره او كيتسموا كذلك السالاري، ولكن لي مان دوفر هما العمال كيكونوا خدامين فقط في الفابريكاسيون. قال لك هاد لي سالاريي كيساهموا في انجاز عده دورات انتاجيه. شنو هي الدوره الانتاجيه؟ هما العدد ديال الصناعات اللي كتقوم بهم الشركه كل يوم. مثلا ناخذ باغ اكزومبل شركه ضرايبي كتصنع لينا مثلا 100 رايبي في اليوم، فالسيكل دو برودكسيون هنايا هو 100 رايبي في اليوم. يعني غدا كذلك تصنع لينا 100 رايبي، بعدو تصنع لينا 100 رايبي. هاد التراكم ديال الصناعه ديال اليوم وغدا وبعدو كيتسمى السيكل دو برودكسيون. يعني الكميه الانتاجيه في اليوم كتسمى سيكل دو برودكسيون. غنشوفو دوزيام فاكتور اللي هو كابيتال تكنيك فيكس. مناش كيتكون من باغ اكزومبل تيران، ايموبل، دي ماشين دوتياج. اغلبيه هاد الكابيتال تكنيك فيكس الى جينا نهضروا او نيفو دو كونطابيليتي، لي كابيتال تكنيك فيكس هما اللي كاينين في لي كلاس 2، هما لي زيموبيليزاسيون. الا هضرنا في لو تيرم ديال لا كونطابيليتي، كابيتال تكنيك فيكس هما لي زيموبيليزاسيون، باغ اكزومبل تيران، كونستركسيون، دي ماشين، ماتيريال اي اوتياج اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كابيتال تكنيك فيكس هما الحوايج اللي كيعاونوا الشركه في هذا الانتاج، كتساهم في الانتاج ديال هذه الشركه. باغ اكزومبل ماشين كتصنع لينا البرودوي اللي غنبيعو، تيران كنبنيو فيه البنايه ديال الشركه يعني السياج ديال الشركه باغ اكزومبل. غنشوفوا دابا شنو العلاقه ديال الكابيتال تكنيك فيكس والبرودكسيون. قال لك لاشا دو سي بيان كي بيرميت دو رياليزي بليزيور سيكل دو برودكسيون بورت لو نون دانفستيسمون. قال لك الشراء ديال هاد لي بيان
يعني ديال هذا باغ اكزومبل تيران ولا شريتي ايموبل او شريتي ماشين، كتسمح ليك باش انك تغياليزي بليزيور سيكل دو برودكسيون. يعني ملي كتشري ماكينه اللي كتصنع، فهي كتعاونك باش انك تقوم بعمليه الصناعه، فهي كتصنع لك بزاف ديال المنتوجات وكتعاونك باش انك تقوم بليزيور سيكل دو برودكسيون. الشراء ديال التيران اولا ديال ليموبل اولا ديال لي ماشين يعني كيحمل الاسم ديال لانفستيسمون. يعني مني شركه كتشري ماشين جداد، فهاد عملية الشراء ما غتقولش راني شريت ماتيريال او لا راني شريت تيران، راني انفيستيت. ملي كتجي تشوف ارض الواقع شنو هما هاد لي زانفيستيسمون، كتلقى انها شرات دي ماشين، كتلقى شرات دي تيران، شرات دي موبل. دابا غندوزو للتخوازيام فاكتور اللي هو الكابيتال تكنيك سيركيلون. الوغ غنشوفو المكونات ديال هاد الكابيتال تكنيك سيركيلون. باغ اكزومبل البوا، غازوال، الكتريسيتي. فالكابيتال تكنيك سيركيلون هو الكابيتال اللي ما كيبقاش عندنا في الشركه، يعني كنشريوه من بعد كتستعملو الشركة في التصنيع ديالها، سواء كتصنع به المنتوج، سواء هاديك المواد او هاديك الكابيتال تكنيك سيركيلون كتساعد به بالصناعة ديال المنتوج. باغ اكزومبل الماء فهو كيدخل في الصناعة ديال البرودوي. باغ اكزومبل مثلا نختارو نعطيكم اكزومبل ديال رايبي، هذا غير مثال. فالشركة ديال رايبي فممكن انها تكون كدير واحد النسبة قليلة ديال الماء في رايبي، فهذاك النسبة القليلة ديال الماء في رايبي اولا مثلا دوك لي ماشين باش كيخدموا بالضو، يعني داك الضو اللي كتستهلك ديك الماشين باش تصنع لينا رايبي، اولا دي ماتيريال اللي كيخدموا بالغازوال بالمحروقات، فهادوك هاد لي كابيتال تكنيك يقدروا يكونوا كيعاونونا باش نصنعوا داك البرودوي، ويقدروا يكونوا كيدخلوا في الصناعه ديال داك البرودوي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. قال لك si bien disparaissent ou incorporés au produit fini, l'utilisation de si bien porte le nom de consommation intermédiaire. قال لك سيدي بلي هاد لي بيان اللي هو الكابيتال تكنيك سيركولون كيختفي، كنشريوه كنصنعو به كيمشي، ماشي بحال الكابيتال تكنيك فيكس. علاش سمينا فيكس؟ لانه كيبقى في لونتربريز لواحد المده طويله. كابيتال تكنيك سيركولون كيبقى في لونتربريز واحد المده قصيره. والكابيتال تكنيك سيركولون نقدروا الا جينا ندويو او نيفو دو كونطابيليتي، نقدروا ماشي نقدروا ولكن هما لي شارج اللي كاينين في كلاس 6. يعني لا كلاس 6 هو اللي فيه كابيتال تكنيك سيركولون، بحال كومبوستيبل، اشا ماتيير فورنيتور اكسيتيرا. فهاد الكابيتال تكنيك فيكس كيختفي اولا انكوربوري اولا كيندمج مع داك البرودوي، يعني كيتانتيغرا في البرودوي. فباغ اكزومبل كما قلت لكم شركه درايبي، فما بين كابيتال تكنيك سيركولون اللي كتشريها تكون كتشري الحليب، الرمان ولومبالاج اللي هما دوك الطاسات. الوغ الحليب والرمان سون دي برودوي انكوربوري او برودوي فيني، يعني الحليب والرمان راهم كيتانتيغراو في البرودوي، يعني داخلين في المكونات ديال داك البرودوي. وقالك ليوتيليزاسيون ديال سي بيان، يعني الاستعمال ديال هاد الكابيتال تكنيك سيركولون كنسميوه كونسوماسيون انترميديير. الوغ مفهوم. الوغ دابا هنا عندنا واحد الغومارك، قالك لي زونطرون input flux d'entrée matière première sont considérés comme un capital technique circulant. قالك اسيدي بلي لي زونطرون والانبوت والفلو دونطري والماتيير بروميير اللي كنا شفنا كيتعتبروا كابيتال تكنيك سيركولون، لان اصلا الماتيير بروميير داخله في الكابيتال تكنيك سيركولون، لاننا كنشريو الماتيير بروميير كنصنعوا بها البرودوي، والماتيير بروميير كتكون انكوربوري او برودوي فيني، يعني كتكون داخله في البرودوي فيني اللي حنا صنعناه، سكيفي انها كتجعل من نفسها داخله في الكابيتال تكنيك سيركولون. حتى او نيفو دو كونطابيليتي ملي كدير لونتربريز اشا دو ماتيير بروميير فين كتلقاها في كلاس 6، سكيفي ان الكابيتال تكنيك سيركولون ديجا قلت لكم باللي هما اللي كاينين في لا كلاس 6، فاوتوماتيكمون ماتيير بروميير راه داخله في كابيتال تكنيك سيركولون. او نيفو دو كونطابيليتي ماتيير بروميير او الكابيتال تكنيك سيركولون اون جينيرال داخلين في لا كلاس 6. هادشي كنهضر او نيفو دو كونطابيليتي. مازال ان شاء الله نشرح موديول ديال لا كونطابيليتي جينيرال و لي زوبيراسيون كور ان شاء الله، غير صبروا عليا راني محتاج شويه ديال الوقت. الوغ بهذا نكون سالينا هاد البارتي هذا، ومازال البارتي الثالثه ان شاء الله اللي نكملوا فيها هاد الشابيتر، لانني قسمتها على 3 بارتي، لانني الا جيت نديرها في فيديو واحد نطول عليكم بزاف، دونك اضطريت انني نكتفي ب3 ديال لي فيديو في هاد الشابيتر.